تعال نشوف البريطاني لما بيجي بيعتذر ازاي. ده دلوقتي قدامنا صورة نكبرها شوية اهي. حلو. Excuse me, I am terribly sorry, but this burger is a bit cold. It's not quite what I expected. What I expected. Quite what I expected. Not quite what I expected. It's not quite what I expected. Excuse me, I am terribly sorry. I am terribly sorry. But this burger is a bit cold. A bit cold is a bit cold. This burger is a bit cold, but this burger is a bit cold. I am terribly sorry. يعني بيقول لو سمحت أنا بجد آسف جدا للإزعاج، بس البرجر ده بارد شوية. تمام، هو مش بالضبط what I expected اللي أنا كنت متخيله. لكن لو في الشارع المصري الشكوى كده بقى، الساندوتش ده تلاجة يا جماعة ومش ده اللي أنا طلبته خالص. إذا السر في الحوار كلمة دي terribly sorry. terribly I am terribly sorry. ده هنا مش مجرد أسف، ده قمة الأدب قبل ما تشتكي. قمة الأدب قبل ما تشتكي. يعني هو بيعتذر وهو بيشتكي. I am terribly sorry. terribly sorry. حلو. إذا برغم إن السندوتش تلج، لكن قال إيه؟ a bit cold. يبقى برغم إنه ممكن يكون السندوتش ده تلج، بس البريطاني بيحبوا يقللوا من حجم المشكلة بكلمة a bit عشان ما يبانوش إن هم شخص هجومي. وبعدين كمان not quite، دي طريقة فيها ذوق جدا. لو أنا عايز أقول إن الحاجة دي سيئة أو الحاجة دي خطأ. تمام، شوف قال إيه؟ it's not quite what I expected. إذا في كلام هنا جميل إحنا بنشوفه في اللغة البريطانية. مش يعني عايز أقول لك إيه، خلي بالك معايا، مش هو ده اللي احنا بنسمعه من الشارع المصري او الشارع العربي. سندوتش ده تلاجة يا جماعة ومش ده اللي انا طلبته خالص. تعال نشوف بقى صاحبنا ده رد عليه قال له ايه. الجرسون بقى بيرد، الويتر عندي ويت ينتظر، احط لها ايه ارتب ويتر جرسون. شوف بقى، شوف الكلام. Do you want another one؟ يا نهار ابيض يا جماعه. Do you want another one؟ يعني انت عايز واحد تاني. Do you want another one؟ ايه ده؟ تحب حضرتك اجيب لك واحد تاني؟ It's not too much trouble. هو بقى ماكس بيقول له ايه؟ If it's not too much trouble، يعني لو ما كانش هيسبب لك تعب أو إزعاج. that would be lovely، هيبقى كلك ذوق وبجد هكون شاكر لك. do you want another one if it's not too much trouble؟ that would be lovely، إن ده هيكون تمام. إذا هو عايز هنا يقول إيه؟ لو ده مش هيسبب لك أي إزعاج أو تعب، if it's not too much trouble، that would be lovely. would be lovely. that would be lovely. too much trouble. that would be lovely. if it's not too much trouble. that would be lovely.
Do you want another one؟ إذا أنا هنا قدام شكوى بريطانية لشخص بريطاني لما بيجي يتذمر. إذا أنت هنا يا جماعة في كلمة lovely، الكلمة السحرية عند البريطاني لما يجي تمام يعبر عن الشكر والامتنان، that would be lovely. حلو. إذا ده بيعتذر وهو بيشتكي. أنا عايزك بقى أنت في أي كومنت كده تكتب لي إيه المعنى الجميل اللي عجبك في اللي احنا بنشرحه.